السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تكونوا بخير خياتي. إن شاء الله la vidéo تاع اليوم تلقاكم كامل مهنيين. اليوم بإذن الله الجولة تاعنا راح تكون في رويبة، بالضبط في la braderie القديمة تاع رويبة. هنا وريت لكم، حبيت نصور لكم برا باش تاخذوا un repère. كيما شفتوا في اول الفيديو خليت صورت لكم l'immeuble هذاك طويل اللي راهو يتبنى تحته juste مول الصبابط وقدامه pizzeria يقولوا لها Big Smile، pizzeria Big Smile. هنا juste في الدخلة تاع la braderie على يديكم اليمين يجيكم المحل تاع القفاطن، في المحل الثاني حين تلقاو هذا المحل تاع الملابس باذن الله. مجمع خياتي اللي سقساوني على l'âge تاع 12 14 16 سنة، ان شاء الله اليوم في هذا المحل حين تلقاو الطلبات تاعكم، وان شاء الله نتمنى من كل قلبي يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، واللي قدرت نلحق لكم عفوا ال maximum تاع واش راكو تحوسوا. انا نخليكم مع صاحب المحل، هو حيشرح لنا واش عنده سلعه ويقول لنا الاسعار. نتمنى لكم فرجه ممتعة ونتلاقاو باذن الله في اخر الفيديو. شحال les costumes منا؟ هذاك يسقم complet كيما راح يسقم 980. 980. والصغير يسقم 960. 960. وكاين اللي لباس واحد ثاني صافي هكا نتوما كو دايرينهم ensemble. حنا طلع voilà، وعندهم les vestes، les vestes وحدهم بلا بشوميز، بلا واحد بلا شيميز، بلا chemise. Les vestes وحدهم شحال داروا؟ ديروا 460. 460. شحال كاين l'âge؟ Qualité شابه فيهم من عام حتى ل 14 سنة. من العام حتى ل 14 سنة. حتى ل 16 سنة. وعندنا les chemises يخرجوا معاهم assorti، عندنا السروال تاعهم assorti، عندنا البابيون تاعهم. وري لي les chemises اللي يخرجوا معاهم. Les chemises هامليك هادو les chemises اللي يخرجوا معاهم. عندنا ثاني من العام حتى قولي 16 سنة. Même les couleurs يتبدلوا هنايا، يتبدلوا هنا يولوا هكذايا على حسب ال costume واش نطلعوه. D'accord. وهادو هنايا هادو ما costume، هادو ensemble بال gilet ensemble. هادو يجوا هكذايا ensemble، يجوا طالعين من هكذا يجوا 590,000. 590. شحال l'âge؟ فيهم من العام حتى ل 10 سنين. من عام حتى ل 10 سنين. وعندنا les gilets وحدهم تاوعهم voilà، les gilets وحدهم هكذا فيهم les couleurs تاعهم، فيهم في ال bordeaux bleu، فيهم noir، فيهم بيج، فيهم ثاني من العام حتى ل 15 سنة. وعندنا ثاني السراول تاعهم. قلت لي من العام حتى ل 15 سنة. حتى ل 15 سنة. ويطلعوا ثاني عندنا les السراول تاعهم les pantalons، وعندنا ثاني وريني عندنا سروالو هاي هي، عندنا les couleurs فيه، عندنا سروالو هكذا، وعندنا اللون هذا ثاني سروال فيه واحد. ايوا السروال وحده هذا يدير 270. 270 مليحة بصح، هذا ماشي هذاك الخفيف، هذاك يجي واقف. واش من بلاد هذا؟ هذا تاع الترك. تاع الترك. تاع الترك شنو حاجة مليحة، ماشي كاين حوايج تاع الترك يكونوا شوية ناقصين. كيما par exemple هذا qualité، qualité هكذا يكون رخيص 22 حتى هذا qualité 220. ال combat شحال دار؟ شحال combat حاليا؟ 290. شحال فيهم l'âge؟ الصغير تاعو داير 260. حتى 16 سنة ولا شحال؟ حتى 16. حتى 16. من عامين حتى ل 16. الصغير قال لي le prix تاعو ماشي كيف كيف 270. لا هذا moins cher عليهم، دار 220. Voilà حاجة qualité. هذاك وعندنا سراول، عندنا هادو كاع تاع البنات. Voilà هذا بالفعل جديد شباب. تاع البنات منين يبدا l'âge؟ تاع البنات يبدا من 6 سنين. من 6 سنين حتى لمن؟ حتى ل 16 سنه. حتى ل 16 سنه. هادوما كامل des boyfriend. اه، des boyfriend. هذا هم les couleurs تاعو. هادوما les couleurs تاعهم كامل. عليكم السلام. وعليكم السلام، هذا. وعندنا سروال فاضي. هذا يدير 260. 260، فيه noir وفيه ال bordeaux. noir وفيه البوردو. عندنا سروال pattes d'eph في الجين ثاني. عاود ولا، راني شفتو، عاود ولا ال pattes d'eph. Pattes d'eph. ولا. هاي. Voilà، هذا شحال دار؟ هذا 270. 270، فيه تاني من العامين حتى ل 16. فيه من عامين حتى لا لا، من 10 ل 16. من 10 سنين ل 16 سنه. هذو ال premier choix، هذا يدير 270 وهذا يدير 260. D'accord. وعندنا في ال deuxième choix عندنا تاع 190. صافي، هذا premier choix، هذا premier choix. عندنا هكذا في 190 الف. Voilà، وهذا deuxième choix هذا. Deuxième choix. 190. وعندنا هذا يدير 210. هكا 220. هذا 210. D'accord. شحال دار؟ شحال فيه l'âge؟ 200، فيهم l'âge من العامين حتى ل 14. Voilà، هكا ملبوس. جيب شحال؟ جيب هذاك ال qualité premier choix تاعو يدير 260. هذا شغل قضيفه ولا هذاك شغل؟ بوتشامو. بوتشامو، voilà. كاين هذا، شوف زيد. هذاك البوتشامو في ال premier choix. Voilà. شوفي. كاين هذو les tailles كبار، هذو تاع هذو ثاني، هذو يجوا ب l'âge كبير. هادو تاني ب les bretelles. Les bretelles، l'âge كبير. Voilà، bon هنا عندنا sans bretelles. هذاك sans bretelles. هكا بوتشامو قلنا. بوتشامو. Voilà، وهذا ب les bretelles، très bien. شحال قلنا le prix هذا؟ 270، premier choix تاعو هذا. Premier choix تاعو 270. وعندنا هنا les jupes، قلنا فيه في ال bleu nuit وفيه في ال bois de rose. شحال le prix؟ هذاك يدير 270. 270، 270. L'âge؟ L'âge يبدا من 6 حتى ل 10. من 6 حتى ل 10. عندنا jupe plissée، شحال قلنا jupe plissée؟ Jupe plissée هذاك يدير 160. 160 ثاني، l'âge كيف كيف. اه، كيف. وعندنا في skaï. و skaï كاين من عامين في 8 سنين. من عامين ل 8 سنين، فيها plissée وفيها droite وفيها enfant. هذوك يديروا 220. 220. خلاص، السلام عليكم. عندنا la robe لهنا. هذه حاجة شابه، هذه دخل جديده، حاجة شابه. عطيني l'âge وال prix. هذيك فيها l'âge من عامين ل5 سنين. من عامين ل5 سنين. دير 200، دير 690. 690. وهذه هنا؟ كاين هذه حاجة مليحة ثانيك، هذه فيها من عامين ل 12 سنه. من عامين ل 12 سنه. من عامين 12 سنه، 3 سنين. شحال؟ هذيك دير 820. 820. شابه هذيك بيلادون. السروال. Voilà، شحال دار هذا؟ هذا يدير 590. 590. هذا la robe زهرة تاع الفوق، حاجة شابة، هذا يديرو 790. 790. عندنا هذه فندي، هذه ديال 490. 490. كاينة هذه بيلادون، هذه شابة، هذه الغالية فيهم، ديال 980. 980. عندنا les robes صغار. هادو ما صباط فيهم، السيفتات فيهم، تقاشر. هادو تاع 6 mois هكاك. هايديك 6 mois، 24 mois. من 6 mois حتى ل 24 mois. Par exemple هادي شحال دارت؟ هادو 590. 590. عندنا la couleur تاع كيما هذه. شحال تاع le prix هذه؟ 590. 590 هادو كامل 590. غير هذه اللي غالية فيهم دير 790. هذه الغالية فيهم دير 790. وعندنا les ensembles des jupes. هادوك des ensembles بال jupe ديروا 790. 790 هادو كامل. هادو l'âge يلبس هادو يبداو من 6 سنين حتى 12 سنة. من 6 ل 12 سنة. La robe هادي بلا veste. بلا veste دير 590. 590. La veste تاعها شابه. هاني نشوف. شحال منه؟ هذوك les robes صغار كاين تاع 690، كاين هذيك 790. 690 790. 590 790. جيني وحدهم ما كاس. وهادو هنا les tenues هادو بالجين. هادو تاع الجين يديروا 320. 320. 320. وعندنا بال jupe هذوك يديروا 420. 420 بال jupe. هادو من l'âge منين يبدا؟ يبداو من عامين لخمس سنين. من عامين لخمس سنين. عندنا ensemble هكذا هذا طلعنا حنايا كل حاجة وحده. هذا كيما شفناهم قبل. هذا l'ensemble هذه الروبا ملبوسه. هذه ديال 320. 320 هذه منين يبدا l'âge تاعها؟ من 6 ل 12. من 6 ل 12. فيها 14. كاين هذه وفيها هذه. هذه اللي فيها 12. هذه ديال 320. 320. انا la veste شحال قالت لك ندي 30؟ ها؟ ندي 30 la veste. ندي 30. هكا كيكات هذو يديروا 290، يروحوا شغل صواري، يروحوا يديروا فيهم من 8 سنين، من 6 ل 12. شحال دارت؟ هذيك الصغيرة هذيك دير 340 والكبيرة تاعها دير 360. 360 الكبيرة، 340 الصغيرة. قلنا 3 pièces من 6 سنين ل 14 سنة. شحال داروا؟ ديروا 620. 620 ألف. ال gilet برك skaï. Voilà هنا 100,000 قلنا من l'âge من حتى من 8 سنين 16 سنة. D'accord. وعندنا les modèles تاع الدراري من العامين حتى ل 14. حتى ل 14. 150 قلت لي. 150 les modèles هادو. وكاين chemisier 220 la toile. هادو 170. 170. وعندنا deux pièces هادو 220. Deux pièces 220. الكبيرة تاعها 240. الكبيرة تاعها 240. قلنا وعندنا les ensembles. Les ensembles هنا le moins cher كاع يبدا من 420 حتى ل 690. حتى ل 690 les ensembles تاع دراري 3 pièces كامل 3 pièces. وعندنا سيربات حاجة شابه في الاديداس ثاني coton lycra ديال 390. 390 3 pièces اديداس. Coton lycra شابه. Voilà هاي اللي كاكا الفوق هنا. والنايك هذيك هذيك 390. 390 كيف كيف. والاديداس هنايا les ensembles. وعندنا هنا وعندنا جيلي واحد. يا خويا شحال دار؟ 290. 290. حاجة مليحة. Voilà هنا شحال من l'âge تاعهم يبدا؟ من عامين حتى ل 16. من عامين ل 16 سنة. هذه deux pièces شحال دارت؟ 290. l'âge تاعها شحال تلبس؟ من 8 حتى ل 14. من 8 ل 14. وهذه شوميز وحدها تاع الجين شحال دارت؟ هذيك 220. 220. وال jaune؟ ال jaune 190. ولا blanche؟ هذه 170. 170. voilà خياتي، هنا لحقنا لنهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، والى فيديو لاحق باذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في امان الله.